تدقيش تاع بكري، حلقة تتبع حلقة، تفكروا يا ما تزمن، الحب ديما يبقى مالقري مجوزي اللمحان. ضحك تفهم ناري في رأس ماشي بالكود، لاكيرية هي شاكي في صوت، شوف البديل وين خبي التليكومون. الحب والمشاكل يا العشرة قديمة، شكون اللي يحمل خلص القسيمة، العقل يهبل تتبع الشيمة، كلش يتبدل لو كان في كلمة. ريح معانا. قبل الوصول إلى البيت كان بامتياز طلب. ما زلنا مع الكتاب. ها ما زلت تقرا فيه. الناس يكملوا الكتاب في 2 سمانه، انت راك في 3 شهور يا سيدي مازال ما كملتوش. 3 شهور ولا 4 شهور من بعد واش؟ يعني كاع نقرا باش نفهم، انا نستوعب القصه كما يقولوا. خلاص اقرا ما تقراش. نوض خليني نخرج الفلاش نضربوا السمش، هاو نوض فيها العنكبوت يا سيدي. ها يا سيدي هاني نوض يلا عاد لي روحك يا سيدي وخلاص. ها يا سيدي على بالك وش هو؟ لو كان قريت وكملت قريت انا بكري تعرفني وش نولي؟ هاني نولي طبيب ندير جراحات ولا بروفيسور نقري في السبيطارات. يا حي على بالك تولي تخدم في اكبر سبيطار، وذاك السبيطار يسموه عليك الحمدي المختص في الامراض العقليه. الله اكبر الله اكبر. والله سمانتيا وشنو انايا؟ سمانتيا يعني حطيتيني انا مهبول، ضربني السعار مجنون. قولي مجنون. ها يا سيدي معليش يا سيدي معليش اني مهبول، اقبليني كيما راني مهبول مخروط من كيما تحبي قولي. هذا مكان هاي خير يا سيدي. انا نعطيك حاجه واحده اخرى. هاي انا مهبول وما نفهمش مليح. هاي نقولوا يا سيدي وش نجعلوها حطوا لنا الدراهم هنا وزادوا لنا حطوا لنا العقل هنا اسيدي من حمالدين. واش تخيري؟ هذه حتى تقسيني بعدا راك تعرفني. انا ما نخيرش برك. على بالي بك تخيري. على بالي تخيري يعني قريب وفهمك. انا عندي العقل ومرا فاهمه. مش نخير ياسر نخير حاجه اللي تفيدني انايا. على بالي هذه خير دراهم. هاي باينه سبحان الله لا العظيم. ولا انا قلت لك تخيري حاجه اخرى كي باينه تروحي ليهم طول بخاطر انت لو كان يخصوا هادو خلاص تخلع فهمتي. انا نخير العقل. هاو العقل هاو الفهمه. كل واحد يخير واش خصو. هذا ما كان انا خصني دراهم نخير دراهم. كل واحد يخير واش خصو. ما انا يخصني العقل ما يعني خصني العقل نضربك يعني خصك شويه عقل باش تولي. شويه عقل باش نولي هكا وهكا. قسما عظما غير تقول درك نقلب عليك الحاله. ما تزعفش انا نقصروا بك. الحقيقه تزعف على بالي. لا خلاص ما تزعفينيش مصيبه. اخدمي ولا دبي راسك. يا لطيف يا ربي. شوفي يا سبحان الله. شوفي كيف حلوه. شتي يا بابا يا ربي يا عزيز. وشوفي زادوا نعتوا واحد يخيطوا فيه. الله ينجينا يا ربي. لطيف صار هكذا. والله تقول راهم يخيطوا فيا يو. واش بك يا راجل بعد الشر. لا غد هكذا كاع نحس. وشنو
حتى في الخياطه تتشهى. ايوا مش نتشهى انايا، اي السلام يا ربي. راني مش نتشهى ولا حاجه. انا قاعد نشوف هكا على بالك حط روحي في بلاصتو، حط روحي في بلاصتو باش هكذا على الاقل يشوفوا. واش يشوفوا؟ يشوفوا اذا كان كسمع عندي مرض ولا حاجه ما ادريش، نجربوا نشوفوا. وتتمنى هذا الشيء باش يشوفوا؟ مش على نتمنى انا، مش على نتمنى، فهمتي؟ حابهم يحلوني، فهمتي؟ باش هكذا نشوفوا واش كاين. يا عباد ربي كاش واحد شفتوه انتم يتمنى يحلوه باش يشوفوا واش كاين. هيا دوك هذا بعقله ولا مش على بعقلي، يعني نهضر برك هذا ما كان قاعد نشوف، هاني نشوف سيده محلوه وعاود وقف. هذا هو مريض. على بالي مريض. اي خلاص. ايوا انا قاعد نتمنى في المرض الروحي. راك تتمنى؟ نهضر برك سما. تهدرش هاد الهضره، ما تهدرش هاد الهضره كبير. أنا كبير يا سيدي، أنا خربت أنايا، معليش. جاب لي ربي جاب لي ربي. أنا قاعد نشوف يتمنى على بالك قاعد شوفي كيف يخيط فيه ولا كأنك كيما أنت كي تبداي تخيطي في القندورة هذيك، يعني كيف مش يعني ما كانش فرق كبير. بابا هردو رمضان هذا يتشهى كلش، هاو الخياطة هاو الماكلة. اسمعي، شوفي انا هكا يفكروني على بالك فاه، يفكروني في خوك نهار اللي دار لوبيراسيون وحلوه، فهمتي؟ تفكرتوا وخاصة الشي اللي تفكرت فيه هما هذوك اللي الزوار اللي راحوا زاروه، اخي جابوا له البنان والتفاح والتينه كلش يعني كل الخير جابوه له. ذبحناكي انت خممت غير واش جابوا له البنان والتين. خلاص من غدوه ان شاء الله نديك تتخيط هكذا باش يجيبوا لك واش تحب. واش اللي خلاص هذا ما يمكن واش يخيطوا لك كرشك، ماكش حاب يخيطوا لك كرشك. لا سيدي لا ما يحلوني ما يخيطوني انا خاصة كرشي والو. وكيفاش مالك؟ كيفاش باش تاكل البنان وتاكل التينه ويجوا يشوفوك وانت مريض؟ اسمعي انا الا كان قلت لك هكا انا ماذا بيا اسمى نروح نجرب، واذا كان جربت باش هما يغلطوا ولا كان غلطوا طلعوا لي ينحيوا المراره ينحيوا لي الطيحان ولتما نتكا فيهم باش هكا يعطيوني حاصه تاع دراهم. يا محن هذا كامل على الدراهم. يا خاني انت هاي الناس كل جري على الدراهم، كاش واحد ما يجريش درك عادوا بصحتهم يبيعوا هاك الكلو ويديروا تي واش بيك بس العبد ما بقاتش ليه قيمه خلاص. انت مهبول على بالك. تتمنى الشر لعمرك؟ مش ما نتمناش انا الشر لعمري انا. وكيف هذا على الدراهم؟ انا نجيب الدراهم، انا لو كان صيب جبن لا تيبقعوا لي عيني ونبيع عيني ماشي مشكل، نبيع كروتي نبيع الدراهم هاتي الدراهم برك. قولي لي ما تعرفيش كاش سبيطار ولا حاجه يغلطوا فيها؟ هلا الله يسترنا. علاش واش اللي علاش باش نروح انا تما يحلوني ويغلطوا فيا. كيما قلت لك في العود يبدوا لي المراره يبدوا لي الطيحان. لا والله عمري ما شفت واحد لابس عليه يروح يدير ينحوا له الطيحان ولا ما انت هبلت نتايا. علاه هبلت هذا ديك هذا نزيد نعاود لك ثاني انا باغي كيما يقولوا الدراهم. اي والله يا اخي المهم الطبيب اللي نروح نهضر معاه قال يا سيدي راك سالك وغلط لي برك دير بروحك غلط لي حتى في الورق. ما ظنيش انا كاين طبيب اللي يقدر يدير لك هذا يحب يدير لك هذه العمليه غير ينحيها من بالك. صار ما كانش حب يقول انت سي نورمال واش سي نورمال؟ واش سي نورمال على خاطر مادام كنتي راسقي في جنبي لا زهر لا ميمون والله. اسمعني واش نقول لك. كاين المرضى تاع الصح اللي راهم يستناو ما تاع راهم يستناو مساكن. انت راك لاباس عليك بصحتك الله يبارك. الله يبارك. تضرب الحيط تريبو تحوس دير العمليه وتخرب في روحك الله يسترنا يا ربي. الله يسترنا نضرب الحيط الريب خمسه في عينينا الحساد. شنو؟ لا والو هدرت مع روحي انا قاعد نهضر قاعد نقول برك يعني واش لو كان الروح يا ساعه يغلطوا واش كاين والله ساعات تلقى تسمع واحد يقول لك او غلطوا نحاولوا في بلاصه الكبده نحاولوا الريه والاخر انت تخمن هكذا. انت ماذا بك لو كان تروح ويغلطوا لك عاوتاني ما شفتيش كي نهزهم كيما يقولوا بلوكات
ما خلاص لا لا غير ديهم انت هزم وحدك، انا ما شاركتش في هذا الشيء. راجل بصحة واحد يدير عمليه باش يا خنندب يا خنندب. واش اللي تندبي هذا؟ شوفي التقدم، شوفي التكنولوجيا وين وصلت، شوفي هم عادوا يخيطوا الله شوفي يخيطوا مرض هادو يا مرض، واحد اللي مريض سينو ما يتخيط. معليش على بالي تخيط مريض يخيطوه يخيطوه الكل. ولا انت واش خوك نهار اللي يخيطوه واش؟ والله العظيم خويا راح يتخيط على جدران، خويا مريض مسكين. على بالي مريض، بصح لو كان صار تاني هو لو كان غلطوا فيه والله العظيم. بركة لما هاد الحضره يحم بابك. خلاص ديباسي لي ليميت والله. خلاص هيا خلاص. هاي كعبه دوك نقصدهم من خلاص ما نجيش نهضر. غير اسكت، غير ما تهضرش. جا شفت واحد يتشهى يخيطوه ولا يقطعوه، انا جا شفت هادي ما فهمتش. ما من راني مزوجه يا ربي. ريح معانا علاش تفطر تموت، لا تحب تفهم ناري في رسم ماشي بالكود. لاكيرية هي شاكي في صوت، شوف البديل وين خبي التليكومون. مع البنزين تيفي معنا معنا فاني، نقدر بالسيفي ماني اللي خيرنا قناة الحرمة، بالعين شفنا ونقدر عليه سمعنا. تموت لا تحب تفهم ناري في رسم ماشي بالكود.